مراد استنى شوي. ليكي ستي، ما بدي كتر حكي بالقصة أكتر وأكسر لك بخاطرك. هاي اللي بقيت معي. شو هاي؟ هويتا لحياة، يمكن تلزم أروح أعطيها إياها. أنتوا قصداً هيك عم تعملوا؟ مالك شايفة قديش محروق قلبي؟ وأنا لهيك عم أعمل كل هالشي كرمال تكون أقوى، وإلا ما رح ينتسى كل هذا الوجع. خد الهوية، خليها معك، ارميها بالزبالة أو رجع ليها لحياة. بنتي روحي، أبوك قضى حياته بالشغل على السفن وكان ينام بين الصناديق. ليش؟ لحتى تعيشوا بشرف وكرامة، كرمال ما ينقصكن أي شي ولا تمدوا إيدكن لحدا. وأنت شو عملتي؟ خجلتي من كنيتك ورحت اشتغلتي بكنية وحدة تانية غيرك. جدي، أنا ما عملت شي تخجلوا فيه مني ولا أي شي يوطي راسه لبابا، صدقني. بس جدي أنا حبيته مشان هيك ما قدرت قله الحقيقة. طيب خلصنا بنتي، بكفي هيك حاجة. ما يعبأ عمي، أنا اللي بستاهل تلومني لأني أنا أمه وأنا يلي كنت مقصرة. سكتي، أنت بالذات ما تحكي شي، ما تحكي ولا تفتحي تمك أبداً. لك هاي طفلة جاهلة، انتي شو عملتي؟ طاوعتيها بعقلها للبنت ومشيتي معها بكذبة، يا عيب الشوم عليكي. خلصنا لهون وانتهينا، من بكرة الصبح كلنا رح نروح. طبوا غراتكن يلا. لا أسير، سمعتي شو قال؟ هالقصة مو وقتها هلأ أبداً. شو بدنا نعمل بيسا؟ حياة، نحن ما لازم نرضى إنه نعمل هالشي. لازم نحاول نقنعه بأي طريقة. حياة قومي، خلينا نعمل شي، رح ترجعي هيك بهالبساطة؟ لو سمحتوا اتركوني بدي نام. مراد، ما بدك تسلم علي؟ اللي أكتر من ساعة ناطرك جنب البيت. وليش ناطرني كرم؟ نسيت الخنجر اللي طعنتني فيه؟ لا تقول هالحكي، نحن مثل الأخوة وأكتر. أنو أخوة هدول؟ ما أنت كمان بعتني. هاي هي الرجولة والشهامة؟ كنا أخوة كل هالسنين، بستاهل هالمعاملة؟ احكي، كيف بتخبي علي؟ أنا كنت بدي خبرك مراد، وقلت لازم خبرك وما لازم خبي عليك أبداً. بكفي، ما تقول شي، روح ارتاح، بكرة عندك شغل. عندي شغل؟ أكيد، لا تخاف، ما رح تخسر شغلك. فرحتني. مزبوط، أنا بحاجة لهذا الشغل. تصبح على خير مراد بيك.
ضحكت علينا كلنا، حتى ضحكت على عواطفك كمان، وانت سلمت قلبك. يعني حتى لو غلطتي أكيد ما راح أتركك تتجمدي من بردك بهيك طقس بارد. ما قدرت نام جدي. عشق لفتنا لما